حبيبي لا تخاف لا تخاف، اني اخذت قاعة صغيرة بين ابويا وبين امي. اخربش وجهي هسه. يعني امك ورايا ورايا حتى بالقبر. الله لا ينطيك. بعدين شكو مستعجلة وما اخذت لنا قاع ندفن بيها من هسه. وقلوبنا رهيفه ودموعنا بطارف عيوننا. اي لعد مو صبا اشترت قاحيه الها والرجلها. تغارين من صبا من تبدل تخم القنفات الكاونتر، رجلها يشتري لها ذهب، مو تغارين منها ناخذ قاع تندفن بيها. خالي ما خالي تريد الصدق؟ هذا الزلمة قنعني. حبيبي مو الملايه قالت القاعة اللي تندفنون بيها لازم تكون من فلوسكم الخاصة. يما بسم الله. فال الله ولا فالك حبيبي، واحد يقوم يفكر بهالطريقة من يعبر 60 70 سنة. حبيبي مو لازم واحد يفكر باخرته. شنو هذا الحكي؟ عزة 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 راح نموت. عسى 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 راح ننكتل. حبيبي ايش بيك؟ مو انت رجال؟ يما بلكي يطلع مو زلمة هذا. ولك يا رجال بشريني، دفعت فلوس القاع لو راح اندفن بالترك مال قبر امك. دير بالك قلبك لا يوقف. ادعي استغفر ربك سوقت هالسوالف. هاي ايش تدعي؟ عاش حماني دعاي بالمكان. دا ادعي دعاء بيني وبين رب العالمين، ايش دخلك؟ صبرني يا ربي. بعدين انا اعرف هذا عقاب. حبيبي اريد اعترف لك بشغله قبل لا يصير بينا شيء. اعترفي لعد نروح بس بذنوبي. صراحة أني كنت أبوق الخردة اللي تبقى بجيوبك. اقبض انت نشبلك. كليتهن وسويت بيهن سلفة واشتريت. يا معاودة هذا ذنبك ما نستاهل ننضرب راجديات على موده. فت ابو دارو. يعني مضايج؟ لا عادي كلش. ليش انت شنو مسوي ذنب كبير؟ انا مسوي هواي ذنوب. شنو؟ مثلا احكي لي. عادل شطن. صديقك شبيه؟ اي عادل شطل صديقي، عادل شطل اسيا صاحبتي. سويتها يا النذل، سويتها يا حسرتي. هسه السوق او ستة كنت تخوني؟ اي كنت اخونك. والله يعني اذا شفت وحده حلوة وانت تدرين النفس اماره بالسوء، شو اسوي لها يعني؟ بس بريني الذبه راح نموت. ما ابريك الذمة، احكي لي وحده وحده شلون كنت تخوني وياها. حبيبي صوت اقسام مو مال عتب هسه. شنو؟ ليش هو اكو اكبر جريمة من الخيانة؟ احكي سولف لي وحده وحده. صالون جميلة الجميلات. ايش بيه؟ كنت اطلع من عنده وتقول لي تخبليني تموتين كتل. هاي ايش بيك تصدقين هذا الحكي؟ يعني الصالون يطلع المرأة احلى، حاله حال البيت، مثل اللحمة بعجين والبيتزا، بس البيتزا شوية اتخن. يعني ابو درب ومقطاطه و56 ومقلم. ها يعني انت موديني للصالون مو حتى اترتب واطلع جميلة. على مود الصادق مو؟ سولف لي منو صادقت؟ بس البنغالي اللي بالباب علاقتي بيه اخويه ونظيفه. خلاص خلاص ماشي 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 انا ارتب لك الموضوع. okay okay انا حلها مالك علاقة. اوس احكي لي كل شيء، اريد اموت مرتاحة. الأخوة المخطوفين عليكم بالدعاء والاستغفار، وعظم الله أجوركم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. بعد خلى ابو الدفتر يفتري لما الواجب. يعني انت هذا حقك، اكو فد يوم جاب لي خبر بيحط. احكي ما علي. المحاميه اللي عقدت لنا. شبيه؟ انت قلت لي جيبي مرة لان اني اغار من الرجال عليك. لا كانت عاجبتني وقلت لي تجيبيها حتى اسحب لها. حسب عينك. هاي العلاقة ما محترمه. والله قالت لي منى، قالت لي هذا رجلك مو راحة لا تاخذيه. لا بس بعدين تغيرت وجهه نظرها ورا ما صادقتها. تحترم نفسك وتسكت وبس تسمع. حسب عينك. قالت رحمه قالت عليك. ورحمة هم صادقتها. ونعم الاخلاق والتربية. قصف الله عمرك، صدق لو رحمه قالتها. لا ما انا صادقتها الرحمة وسميره ورائدة. بس احكي لي بعد منو من صديقاتي بصادق؟ كل اللي منعتك منهن. زين زين انت بصادقهن، ليش تمنعني امشي وياهن؟ حتى انا امشي وياهن. يعني معقولة تحكي هذا الحكي؟ سؤال، انت كنت مقابلني 24 ساعة، شو وقت كنت تلحق تخوني؟ كل ما اقول لك اروح اتفرج على لعبه. يا السبت، دوري اسباني، الاحد، دوري ايطالي، الاثنين، دوري انجليزي، ثلاثاء، اربعاء، خميس، دوري اوروبي، والجمعة، دوري قطري. ما اعرف انت ليش كل هذا دا تسوي وياي. يعني انت كنت تخوني بدون عطل. اتمنى هسه اموت واخلص. يابا احنا اسفين، الولد جايبينكم بالغلط. يا معود ابو الغيرة يا غلط. انت شنو تريد تخبرني؟ لا جايبينه صحيح. وين اولي وين انت وجهي؟ انا اعترفت بكل شيء، قلت له يا معود. اسكت اسكت. اخوي الله يخليك، جابكم بيت يعني ما عندنا مكان ثاني، حتى مخزن ثاني ما عندنا. يا معود واني هم ما عندي مكان ثاني اروح له. يا خالي. حبيبي طلع مرتي تروح بخير وسلامه واقتلني انا اريد اضحي بعمري على مودها. يا خالي. لا حبيبي لا، اطلع وياي، انا اخليك تضحي بطريقتي. لك انتوا شقد عصابة تافهة وما تستحون، لك شنو تخطفون وما تقتلون؟ لك مو عيب عليكم، هاي سرسريه دبسزيه. شو اقول لكم حتى استفزكم وتقتلوني. هسه جايتك هسه. okay.